إذا أحسست بالسعال وألم في الصدر وألم في الرأس وارتفاع درجة الحرارة وضيق التنفس، استعمل هذه الوصفة وانسى الألم نهائيا وجميع الأوجاع. اعصر نص ليمونة مع ملعقة صغيرة من مطحون القرنفل أو 7 حبات من القرنفل مع ماء دافي لمدة 5 أيام. شفاء تام بإذن الله تعالى. لا تسمع وترحل. صل على النبي صلى الله عليه وآله وسلم.